المرأة الحامل تصوم، المرأة المرضع تصوم. لماذا؟ لأن المرأة الحامل يجب أن تصوم. لماذا؟ لأن الدم كيديتوكسيفيا، لأن الجنين كيتغذى من الدم ديال المرأة. ملي كتكون صايمة كيكون الدم نظيف، كيكون الجنين جيد، ولكن هي فاش وما تولدش أوتيست، ما تولدش إن شاء الله طفل عنده توحد. لأن الطفل كياخذ في الجنين كياخذ جميع السموم اللي كتاكلها الأم عبر الدم، وهذاك الرضيع كياخذهم عبر الحليب، لأن السموم كيمشيو في الحليب وكيمشيو في الدم. فهذا المرضع إلى صامت غادا تعطي حليب نظيف للطفل، بالعكس هي جيدة، حتى الصحة ديالها لا تناهي عليه. ما غاداش تحتاج. ولكن بزاف ديال الأطباء ما كينصحوش. لا كونوا واضحين، الله يرضي عليك. هذه واحد النزعة بدات من التسعينيات، بدات كتقول النساء الحامل ما يصوموش، وكاينه في أوروبا الآن ما بداوش كيخليو لا الحامل تصوم حتى مع وجود حمل مع السكري. لا كان الحمل مع السكري ما تصومش، هذه داخله مع السكري. ولكن المراه اللي ما عندهاش اعراض واللي صايمه وعندها كنقولوا بيان بورتونت، اللي عندها حالته جيده، بالعكس خاصها تصوم، لان احسن لها تصوم. لماذا؟ لان الجنين ما غاديش يتاثر بالتسمم. الان دابا الاطفال التوحديين راه ولا كياخذ جرعه ديال المعادن الثقيله في الرحم. سبحان الله. من الاحسن تصوم. انا كنقول للنساء الحوامل من الاحسن تصوم، ياتي الولد ان شاء الله صالحا ان شاء الله. ومن لا لان لا ضعفنا احنا. الا كانت عندنا يعني اسلام وضعفنا حتى لهذا الحد، لا ما بقيناش مسلمين. فهل المرأة المرضع تصوم؟ لماذا؟ لان ما غاديش ياثر لها على صحتها، لأن غادا تاكل في الليل، غتفطر وغتسحر، غتاكل مزيان، ما عندهاش مشكل، لأن الجسم البروتينات اللي كافيين والأملاح المعدنية والأشياء هذه ما يعني تصوم 18 ساعة ما عندهاش مشكل. المجاعة ديال الشهر ملي ما تلقى المرأة ما تاكل هي اللي كتأثر على الحليب. أما ملي غتاكل في الفطور وفي السحور وتصوم غادا ترضع الولد وما عندهاش مشكل. بالعكس، وسبحان الله غنقول لك واحد المعجزة، أن العيالات اللي كيرضعوا كيشبعوا أولادهم في رمضان. علاش؟ هكذا معجزه سبحان الله. كيشبعوا ولادهم. انا كاين نساء، انا علي نساء اللي كتصلوا بيا ان المراه كانت كترضع في رمضان، كتقول لي الطفل كيشبع في رمضان ولا عندها الحليب. وهو عكس تماما، داكشي اللي كيتخوفوا من الاطباء عكس تماما، ان المراه كتشبع الطفل في رمضان. هذه الا لما كان عندها امراض بحال عدم الامتصاص ولا نقص في الحديد ولا حاجه، هادو ما كنهضرش عليهم، هادو ما كيمشي قضيه مرضع، هذه مريضه، هذه كيولي المرض اللي كيفتيو به. اما اللي عندها صحتها مزيانه ترضع وتصوم، واللي عندها صحتها مزيانه وحامله تصوم، لان احسن لها تصوم. وانا كنت ركزت هذه سنتين ركزت على هذه الحالات هذو، والنساء الحمد لله انهم اذا من هذا المنبر نقولوا النساء الحوامل المرضعات ما يخافوش، ما يبقاوش متخوفين وما يخلعوهمش. كاين كيف يصومون هاد المرضى هذو، المرضى اللي كيصوموا طبعا، اللي يطوعوا ولا اللي قادرين يصوموا، اللي باغيين يصوموا واللي ما كيشكلش الصيام خطر عليهم، هادو خاصهم ينظموا الفطور ديالهم، خاص يكون عندهم مواد قويه. ان لا يعقل هو مريض وصايم 19 ساعه وغادي يبدا يشرب في المشروبات الغازيه وياكل نقانيق واجبان واشياء هذه ما تنفعوش. من الاحسن يكون حتى اللحوم ياكل لحوم مطبوخه مع خضر، طاجين ولا حاجه جيد، ياكل مثلا سمك، ياكل قطاني بحال الحريره مثلا فيها الحمص والعدس كافيه ليه، ومحيد المقليات في الزيت ويحيد الحلويات صافي. وبالنسبه للتمر لاصحاب السكري ويتسحروا، هاد الناس هادو يتسحروا بحال دابا اللي عندهم السكري النوع الثاني وصايمين، يتسحروا بالنشويات، الخبز وزيت الزيتون ولا حساء الشعير بزيت الزيتون، وياخذوا شويه فواكه جافه بحال اللوز والقرقاع، بحال سلو مثلا، سلو بلا سكر طبعا. وبالنسبه للسحور ياخروا شوي ولا ياخروا السحور الى ما قبل صلاه الصبح، ويتسحروا بالنشويات، يحاولوا ياكلوا نشويات. وبالنسبه للتمر علاش المغاربه كانوا كيتسحروا بالكسكس. كان السفه والكسكس هو كان ذكي يعني سحور ذكي. ولكن الناس الان كما قلت لك قبل قليل، انا ما تبقاوش تقبلوا التشكيك في هذه الاشياء. انتم كصحفيين ما تقبلوش التشكيك في التقاليد المغربيه، لان هي الان يكونوا هانين. احنا درسنا هذا الشيء والله، هما كاع خلاونا اجدادنا ما شاء الله عاشوا به سنوات، كلها اشياء جيده بالفعل دكتور. وحتى الاطفال يصوموا اللي بغاو يعودوهم والديهم على الصيام، حتى الاطفال يصوموا ما يخسر عليهم الصيام. مش مشكل ان شاء الله يكون خير. اذا دكتور ما ملينا من الحديث معك، خير ان شاء الله، كلام معك ما يمتل منه، مازال ان شاء الله نتواصلوا باذن الله. شكرا لك دكتور، ورمضانك مبارك، وكل عام وانت بالف خير، ومرحبا بك مره ثانيه في العيون. بارك الله فيكم ومرحبا بك في اذاعه العيون. كلمه اخيره لمستمعينك على اذاعه العيون. ويعني
يعني تحية طيبة لكل مستمعينا الكرام إن شاء الله، وعيد مبارك يعني رمضان مباركي تمازيغت إن شاء الله، وكل عام وأنتم بخير. السلام عليكم. مرحبا بك. إذا دكتور إلى هنا لحقنا ختام حلقة هذا الأسبوع، إلى حلقة أخرى بإذن الله. شكرا.